كما قال لي لقمان، قال لي يا تحكي باللي لحقتي الجبل طاهات وما قدرتيش تطلعي، ولا لحقتي الجبل طاهات للقمه، يا هاك يا هاك. لحقت للقمه. كاين انجازات، ما كاش اعذار. صح. ما كاش les excuses. لحقنا لحقنا، ماش قادرة نأمن. الأعلى قمة. ماش قادرة نأمن، درت كاع هاد ال trajet. ووو. لا لا، لحقت لحقت. نحكي لكم الحكاية تاع مغامرة هذه تاع طاهات. عمي امون. من عمود. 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 عمود، إيه. مني كنا في اسكرام وهو يسقسي فيا اكي sûr طلعي خمي. مني جينا من اسكرام هو يقول لي خمي اكي sûr في طريق complet، هو يسول، نقول له ايه ما عنديش marche arrière نروح. واش رايك امي امود، واش رايك مشيت؟ لا لا، مشيتي هذا والو، بك شوية ال courage انت. ال courage. كما قلت. courage. والله العظيم. أعلى قمة في الجزائر جبل طاهات. قسما بالنازلة الماحقات والدماء الزاكية الطاهرات والبلود اللامعات الخافقات في الجبال الشامخات الشاهقات، نحن ثرنا فحياة أو ممات، وعقدنا العزم أن تحيا الجزائر، فاشهدوا فاشهدوا فاشهدوا.